وازيكم يا وصلنا طبعا مع بعض سويا انا وحضراتكم في الحلقه السابقه الى حاله من حالات السينكرونايزد اورجازم، وده طبعا بسبب حجم العظمه اللي كانت موجوده في الحلقه السابقه. طبعا بعد الاورجازم والنشوه ياتي بقى ايه الهانج اوفر بقى والاكتئاب والدونره، ونجلس بقى في جنب ونسال انفسنا بقى السؤال الشهير: ثم ماذا بعد؟ هنعمل ايه دلوقتي والحل ايه؟ طبعا انا سعيد جدا بهذا السؤال، وسعيد طبعا جدا بهذه الحاله اليائسه والبائسه من الكتيانه الفكريه قصه وصوى، واتمنى ان تزيد، واتمنى انه اي مواطن يدخل في نقاش مع اي مواطن تاني يقطم هذا النقاش في اسرع وقت ممكن بهذا السؤال الغبي: سؤال الحل ايه دوت. سؤال غبي طبعا، لانه يعني لما مواطن اسمر يقعد يتناقش مع مواطن اسمر اللي اصلا في حد ذاتها فرضيه مستحيله الحدوث، ويقعدوا بقى يشتوروا على حلول للحياه اللي هم عايشين فيها، فده موقف في حد ذاته يعني كرتوني، لانه انت مواطن اسمر والتاني مواطن اسمر منك، وبعدين انتوا الاثنين بتفكروا في كيف نحل الاشياء في مجتمع اسمر. اصلا ارائكم وافكاركم ديت ليس لها اي مسار لكي تتحول الى سياسات او الى تغيرات حقيقيه على ارض الواقع. لما واحد بقى يقوم سافخ الثاني بالسؤال اللي هو بتاع وماذا الحل ده، هو كده بيعمل له بقى ايه فخ. ليه؟ لان هو اكيد مش بيساله ما هو الحل عشان يودي له الحل بقى ويجري بقى بالفلوسكاب على رئاسه الجمهوريه يديهم الحلول، هو بيساله الحل علشان يقول له ايه يا عم الهبل اللي انت بتقوله دوت، بيستدرجه عشان يطلع اللي جواه من غباء وسذاجه، ويقعد بقى هو بقى يشيش بقى ويجادج، شغال عند اللي جابوه كان عشان اقعد اديكوا عصاره فكري وافكاري وانت بقى تجادج بقى وتشوف ايه اللي ينفع وايه اللي ما ينفعش. الشيء العظيم بقى في سؤال حل ايه دوت انه بيؤكد الحمد لله انه علاقه المواطن الاسمر سواء الميلينيال او العاده بالواقع السياسي وبالحياه السياسيه ومعطياتها وتعقيداتها ما زالت وستظل باذن الله لم تتخطى مرحله حواديت قبل النوم والشطر حسن. كان يا مكان في سلف العصر والاوان كان في دوله في شمال افريقيا فضلت تعاني 3400 سنه انهيار وتدهور واضمحلال واستحلال واحتلال واستعمار واستغلال وتدهور اقتصادي وثقافي وزي ما انت عايز تقول، وبعدين جه واحد عمل برنامج على يوتيوب حل فيه كل المشاكل بتاعت هذه الدوله وعاشت في سلام وامان للابد ل 7000 سنه قدام في حاله مثاليه من الرخاء والسعاده ودرجه حراره 30 ونسبه الرطوبه معتدله طوال العام، قلت نسبه البكتيريا في جوها بشكل كبير جدا ولم يتعفن فسيخها ابدا. سؤال الحل ايه ده بصراحه يعني بيؤكد الحمد لله انه عقليه المواطن الميلينيال الاسمر الجديد الصغنن لم تختلف بشيء عن عقليه ابائه واجداده في الاتكاليه والهشاشه والانتظار البائس للبطل الاسطوري والصلاح الدين الايوبي والسوبرمان، بطل بقى المغوار بقى ابو بايسبس اللي هيجي بقى كده ايه ينقذنا بقى من كل حاجه بقى ويدينا كل حاجه ويعمل لنا كل حاجه ويفهمنا كل حاجه. مش عارف ليه يعني احنا اشمعنى احنا يعني اللي هيجي حد ينقذنا ما اعرفش، بس هو يعني اكيد ما ربنا اكيد ما بيرضاش بالظلم، لا بيرضى يا حبيبي. والحقيقه انا مش بلوم على المواطن الاسمر هذا التخلف العقلي اللي بيكبل خياله وبيفقدوا الثقه في نفسه وبيفقدوا الثقه في قدرته على ايجاد حلول منطقيه وعقلانيه لمشاكله، بل بالعكس انا سعيد ان هو دماغه عامله زي البلغه القديمه كده، لانه في الحقيقه هذه نتيجه سنين وعقود وقرون من الزن على الدماغ والفحفره في اللاوعي. كل حاجه حوالين المواطن الاسمر بتغذي ايمانه بهذا الدايناميك: انت صغير وانا كبير، انت غبي وانا ذكي، انت تابع وانا المتبوع، انت تحت وانا فوق، اكلك واشربك واشخخك واعرفك الدنيا ماشيه ازاي، واسستمك بينما اعلمك زي ما انا بسستمك واعلمك كده على طول وافكر بدالك واقول لك تعمل ايه. هو مش هو بس مش المواطن الاسمر بس يعني بتاعنا هو اللي كده، وكل مواطن كده في كل حته في الدنيا، الاصفر والاحمر وكله نفس الغباوه، كله قاعد بيتضرع ومستني المهدي المنتظر اللي هينزل له بالهليكوبتر يعمل له كل حاجه، كله بيتنشأ على صنع ايقونات اسطوريه عشان يصدق ان المعجزات والاساطير والهلاوس اللي في دماغه دي بتتحقق على ارض الواقع. طبعا ما بتتحققلوش هو، لازم يجي بقى كده اخ كبير بقى كده انتهازي يجيد التلاعب بمشاعر الجماهير، يستثمر في هذه السذاجه الجمعيه ويقدم نفسه كتجسد لهذه الاحلام. هو ترامب ده مثلا ايه؟ ما انت عندك بقر في امريكا، ملايين من البقر في امريكا مقتنعين ان ده ربنا بعته له بباروكته دي، زي ما انت مقتنع كده ان ربنا بعت لك البلبيسي بالزبيبه ولا البرادعي بالزلبطه ولا مقدم هذا البرنامج الوسيم بالشنب والانيق. ده بالطبيعي لانه انت من وانت طفل دماغك عماله بتتحشي سوبر مان وسبايدر مان وخالد بن العفان مان وكل قصص البطوله الاسطوريه ديت، تقول لك شاف اللي دفس السيف الراجل شقه نصين، والتاني مش عارف يقول لك شال الاتوبيس بايد وبالايد التانيه شال نصبه الشاي والولايه اللي شغال عليها ام محمد وانقذهم جميعا ووداهم بيوتهم في سلام. شاف ايه اللي بتتفرجوا عليه ده بصراحه؟ قاعد انت طبعا عمال بتتفرج وتتخيل وتحتلم، تشتري في بدل بوليستر مرهوله وانت طفل، تصرف مرتبك على اكشن فيجرز اوفر برايس وانت شحط، وانت عارف كويس قوي ان انت لا مان ولا خرا، بيخش عليك مديرك وانت فاتح الفيسبوك بتبقى تشخ على روحك. يعني في قصه السبايدر مان دي انت غالبا هتكون واحد من شويه الهفاءات اللي راكبين في الاتوبيس اللي بيروح ينقذهم، ولا بتكون واحد من الثلاثه اللي هم بيموتوا في اول الفيلم.
حرام عليك يا اخ كبير، حرام عليك يا اخ كبير، انت كل مره تقعد تهزقني كده يا اخ كبير، حرام عليك يا اخ كبير. حبيبي بعلمك وسيستمك، انت ما بتجيش غير بالتلطيش اصلا. اتعلمت حاجه في حياتك ولا استفدت حاجه في حياتك الا بالتسفيق بالاقلام؟ حفظت تصريفات الفرنساوي ازاي طيب؟ ها كله بلسوعه الخرزانه، واعمل حسابك اللي جاي كله كده واكتر وهيزيد. انا دلوقتي بتكلم بلساني بس، بتكلم بلساني. بعد كده في كرابيج وكلبشات وكور حمراء في البق وبوندج. هو كده الدوز لازم يزيد عشان الدوبامين، يقول لك لازم الدوبامين بيخش في الدوبامين، ودوبامين دوب عساكر مصريين. قال لي ايه اللي عايزه يا ابو حل؟ ما احنا مغرقين لك البلد اهوت حلول اسطوريه كرتونيه ديزنيهيه من اللي بتحبها. اكبر عاصمه في الفيوم، واعرض كوبري معلق في سقف حلق شمال القاهره، واطول خازوق، واوسع ميضه مسجد، واعمق فحره حمام بلدي. مش عاجبك كل ده؟ مش عاجبك؟ امال ايه اللي عاجبك؟ امال عايز ايه؟ عايز ايه؟ عايز ايه؟ ان شاء الله عنه ما عجبك يا اخي، في غيرك يا حبيبي عاجبه ومبسوط. شويه اللي عمرهم ما يدخلوا العاصمه ديت اللي كناسين وزبالين، ده اذا دخلوها، ده اذا بنت يعني. وتجار الاسمنت والمقاولين الحراميه، والفلوس داخله خارجه والدنيا زي الفل، اللي بيطلع منها انت بس، اطلع منها انت بس وخليك في الفيسبوك. عليها شويه سجز اللي نجيبه لكم. هي الولاعه اللي بتشتريها اللي غليت عليك في الكشك في كفر هرمز، جايبينها منين؟ مش من الصين؟ التاكس اللي انت شغال عليه اللاده دوت ما جايبينه منين؟ مش من روسيا؟ طب فلوس المعونه والسلاح اللي بتشون عندنا في المخازن لكي يبقى الوضع على ما هو عليه، جاي منين؟ مش من امريكا؟ طيب امريكا دي دلوقتي مديونه للصين اللي هي حليفه روسيا، اللي هي بيقول لك ماسكين على ترامب دوت صور بالكلوت. يعني برشام سايق هناك زي هنا بالظبط. اعمل انا بقى ايه بقى دلوقتي؟ احل لك انا بقى ازاي بقى مشكله الخرا الولاعه بتاعت كفر هرمز دي من غير ما احل مشكله امريكا؟ اين الاولويات؟ نبدا بكفر هرمز ولا نبدا بامريكا؟ ما يا سذاجتكم دي اللي ضحكت الناس عليكم، مش الثوره الفاشله النص سوا بتاعتكم دي وديمقراطياتكم المبتصره. نموذج مثالي للطفوله والسذاجه والتصورات الكرتونيه عن الحياه الثوره الوسخه بتاعتكم دي. نعمل الثوره ونولع في الفاير وركس ونالف لنا اغنيتين على الجيتار ونطلع في فيلمين دوكيومنتري وخلاص بقى كده ما حدش كلمني. هو في شعب في الدنيا يا اولاد اللايطه شويه سجز يعمل ثوره مدنيه بتنادي بالحريه والديمقراطيه، ثوره على نظام عسكري، وبعدها بكام شهر يبقى مترشح للرئاسه 2 ضباط جيش قصادهم 2 دقونهم واصله لحد سرتهم؟ شويه سجز. ده لو سبونج بوب مش هيعمل كده والله العظيم. هو في شعب في الدنيا اصلا يعمل ثوره على نظام عسكري؟ فاللي يدير له المرحله الانتقاليه بعدها المجلس العسكري بتاع النظام العسكري اللي هو عمل ثوره عليه عشان يشيل هذا النظام العسكري ويحط بداله نظام مش عسكري. تعالى يا شعبي يا حبيبي اللي لم ولن تجد من يحنو عليك، تعالى اقعد على حيطي هنا اما اعمل لك دوله قانون ومؤسسات علشان تحاسبني بيها بقى على البلاوي اللي عملتها فيك في 60 سنه اللي فاتوا. انا تبت يا اولاد ولا ايه؟ شكلي كده بقيت ديمقراطي يا اولاد. هاتوا يا اولاد العود من فوق الدولاب، انا شكلي هرجع للديمقراطيه تاني يا ولاد. شويه معيز اللي عملته ثوره، قعدتوا بعدها 3 سنين في التلفزيون تتخانقوا على النسوان تلبس بيكيني ولا تلبس حجاب، تلبس بيكيني ولا تلبس حجاب. هو ده الموضوع، هي دي هو ده مستقبل البلد. 3 سنين يا ولادي الوسخه. ما سمعناش كلمه في الاقتصاد، ما سمعناش كلمه في الضرايب، ما سمعناش كلمه في الصناعه، في الزراعه، في امريكا، في اسرائيل كلمه. انما هو البيكيني هو بيكيني ولا حجاب؟ بيكيني ولا حجاب؟ هنشرب السياح خمره ولا نلبس السياح حجاب؟ هندخل السياح في الفندق ولا نطلع السياح من الكوبري؟ يا ترى الولاد والبنات يسلموا على بعض عادي بالايد ولا يستنجوا قبلها ولا بعدها ولا قبلها؟ ثوره ايه وحلول ايه يا باشا؟ ده انتوا كنتوا هتمشوا بعد خطاب مبارك التاني، كنا ما تخليناش نتكلم. قال لك ثوره ايه؟ لا ولما قعدوا بقى يعملوا بقى الدستور بقى كانت الخناقه هي انه هل الشريعه الاسلاميه هي مصدر التشريع ولا مصدر للتشريع، ولا مصدر للتشريع الف لام ولا الف لام الف، ولا همزه على السطر يا دكتور ولا همزه على الارض، ولا ايه رايك يا دكتور؟ اضحك يا حبيبي اضحك. متخلفين قوي اصلهم الاخوان دول صح؟ حش يا اخويا العلمانيه والتقدميه اللي بتخر منك على الارض، حش والنبي لحسن بليت السجاده تقبل للاخر وحريه عقيده حيلتها. يعني لو نص الشعب الاسمر ده اتضرب قدامك بالنار في الشارع ولا مات من الجوع مش هتفتح بقك، انما لو حد هوب ناحيه معتقداتك ولا شويه الفولكلور اللي انت مؤمن بيه ده، زرابينك تطلع قد كده وتقلب الدنيا. حلوه بقى الدوله دلوقتي حلوه لما قبضت لك على اللي بيفطروا في رمضان، ولا لما طلعت لك الملحد لطشت له بالاعلام في التلفزيون. بقت حلوه كده الدوله. فرقت انت ايه والنبي عن الاخوان والنبي؟ يعني هم بيحددوا دقنهم مثلا وانت بتحلقها، هو ده الفرق يعني؟ هم بيلبسوا مراتاتهم اسدال فانت بتلبس اسبانيش؟ ده بتاع الاسلام الوسط الكيوت يا بروجريسيف يا فيوتشرستيك يا ده انت تحت درسنا. هلا عقيدتك دي عندنا هناك في الدوله اسمها وزاره الاوقاف. تهبل. لا على فكره انا عارف الحل بس مش هقول لكم عليه. مش
انا والله بس عشان انا بحبكم وبتصعبوا عليا وبخاف عليكم، والحل انتوا مش هتستحملوه. الحل مرعب ومجهول ومش مضمون. الحل تفكير وتغيير وتجديد وتجريب وغلط وتجريب وغلط وتجريب وغلط. انتوا مش حمل الكلام ده. انتوا الشباب اللي فيكم اللي بيبدا حياته بيحلم ب 500,000 جنيه في البنك ويعيش على فوائدهم، تقول لي غلط وتجريب وتغيير؟ غلط وتجريب مين يابا؟ احنا ما بنعرفش نغلب منتخب بنين ماتشين ورا بعض. والحقيقه ان انتوا كمان عارفين الحل كويس، مش الحل اللي هو ده، الحل بتاع مشكلتكم انتوا عارفينه كويس وحافظينه كويس وقعدتوا تتخيلوه بكل تفاصيله كانكم شايفينه قدام عينيكم، بس اول ما بتحسوا بيه بيطلع بره الجمجوم وبيتحول لشيء مادي قدامكم لامسينه في العالم الواقعي. رعب بقى، رعب. وارجع في كلامي والم كل حاجه واطبق واحط تاني في الدولاب زي اي ارنب خائف بيرجع برجله للعشه. تترعبوا ليه؟ تترعبوا لانكم فجاه بتجدوا نفسكم في وضع جديد، وضع مش متعودين عليه ولا عارفين ابعاده. بتترعبوا من كابوس احتماليه الفشل، يعني اللي انتوا عايشين فيه قمه النجاح، اللهم صل على النبي. بتترعبوا من صدمه ان هذا الحلم المثالي اللي في خيالكم يقع يدشدش على بلاطه الواقع الصلبه الجافه. لا خليني بقى كده في خرى الواقع وخلي الجنه في خيالي، ولما عاوز اخش لها كده زياره خفيف وارجع تاني للبلاعه. خلي عذابي يبقى مسؤوليه جلاد انا عارفه كويس قوي وحافظه، اعيش طول عمري مطمئن ان هو السبب في معاناتي، بدل ما اتحمل انا مسؤوليه اختياراتي. ولو غلطت يبقى لنفسي، ولو فلحت يبقى لنفسي. 100 كده وبرشم واقفل. استنى بقى صلاح الدين الايوبي يجي يعلمك ازاي تبوق في وش مديرك، ولا تطلب حقك من موظف السجل المدني، ولا تشيل يا مادموزيل من على وشك الابتسامه الفيك. شكرا والى اللقاء في حلقه قادمه من اخ كبير.